إلا أمس اللي حصل والله فجعنا، بس الحمد لله في ذمة الله إن شاء الله. الله يرحمهم ونحن ربنا يسهل لنا يا رب. إيش نقول، نتوكل على الله إن شاء الله حجا مقبولة يا ربي. مرة خايفة، بس يعني لازم أروح، يعني ضروري أروح للجمرات. الله توكلت على الله. بالنسبة للاستشهاد امبارح بس مرة والله مرة حيحزن، يعني سبحان الله، هذا قدر وقدر. الله يرحمهم إن شاء الله، يكونوا في الجنة كلهم إن شاء الله اللي توفوا من هنا. اليوم الحمد لله إن شاء الله يكون ميسر بإذن الله إن شاء الله على خير. واللي حصل أمس يعني الحمد لله برضك على مسار يعني، بس إن شاء الله اليوم تكون أفضل إن شاء الله بإذن الله.